السلام عليكم. كيف كتعرفوا لونطري اكسبريس وكيفاش شرحت لكم في الفيديو اللي سابقين ان لونطري اكسبريس هي واحد لابليكاسيون طويله شويه واللي كتمر بمراحل عده. كل مرحله ما كتشبهش المرحله اللي سبق لها، وكل مرحله كتطلب من الانسان انه يحط واحد المبلغ ديال الفلوس. وفي هذا الفيديو هذا غادي نكتشفوا شنو هو المبلغ الاجمالي للهجره الى كندا عن طريق لونطري اكسبريس. أول خطوة للهجرة لكندا هي معادلة الشواهد، وهاد النقطة هادي بالضبط غادي تلقاو فيديو كليفايت لي حطيتو مخصص على فقط الطريقة ديال معادلة الشواهد وإرسالها إلى الويب. وفي آخر مرحلة ديال طلب معادلة الشواهد عن طريق الموقع ديال الويس غادي يطلبوا منك أنك تدير ليهم واحد المبلغ ديال $200. بيان سور باش دير هاد المعادلة هادي غادي خصك اول حاجه هي انك دير لا تراديكسيون تاع لي ديبلوم ولا ديال الشواهد اللي هما ما مترجمينش باللغه الفرنسيه والانجليزيه او لا ما هما ماشي بيلانغ. وثاني حاجه غادي تخلص هي ارسال هاد الشواهد هادي فورما بابي للمكتب ديال الويس بكندا. وفي لي دو كا غادي تخلص عاوتاني بعد واحد المبلغ. كاين المبلغ ديال الارسال وكاين المبلغ ديال الترجمه اللي كتختلف من مترجم لمترجم وكذلك من دوله لدوله. ثاني شيء انت مطالب انك تخلصه هو لي تيست نتاع لي لونغ. اول امتحان نشوفو هو الايتس كتشوفو معايا دابا. الايتس مثلا مثلا في المغرب بوغ لو باسي غادي خصك تخلص واحد 2500 درهم اللي هي تقريبا واحد 340 ولا 350 دولار كندي. ثاني امتحان يمكنكم تقوموا به باش تزيدوا السكور ديالكم في لونطري اكسبريس هو سوا لو تي سي اف كندا او لا تي اف كندا، وبجوجهم كيديروا واحد 2700 درهم مغربيه اللي هي واحد 370 دولار كندي. ثالث خطوه في لونطري اكسبريس هي الفحص الطبي. والفحص الطبي نورمالمون الثمن ديالو كيختلف من بلد لبلد. هنايا فقط قبل ما تشدوا لي رونديفو غادي تبقاو تسولوا على الاثمنه باش تاخذوا الارخص، وكيدخل فيه كذلك بعض التحليلات كذلك اشعه الفحص الصدر. ومن بعد ما كتوصل بالانفيتيشن تو ابلاي غادي خصك تخلص واحد المبلغ في البلاتفورم ديال لونطري اكسبريس. هو واحد المبلغ اللي كتخلصوه على قبل التريتمون ديال الدوسيي، وهذا المبلغ هو 550 دولار كندي للشخص و150 دولار كندي للطفل. خامس نقطة هي أخذ البصمات وصورة لي دوني بيوميتريك. وفي هاد النقطة هادي غادي في البلاتفورم كتخلصو 85 دولار كندي كذلك ملي كتوصلو بالانفيتيشن تو ابلاي. سادس نقطة كتجي هي واحد المبلغ اللي كتخلصوه باش كيقاد ليكم لاكارت نتاع الريزيدونس. وهنايا كاين جوج احتمالات، سواء انكم تخلصوا هذا المبلغ هذا ديال 490 دولار كندي في لو مومون اللي كتوصلوا بالانفيتيشن تو ابلاي اللي كتخلصوا لي فخي الدوسي، او لا حتى كيجيكم لاكور وعاد كتخلصوه من بعد. لا ديفيرونس هي انه الا خلصتوه في الاول كيكون من بعد كيجيكم لاكور دغيا كتخرج لكم لاكارت. الثانيه غادي خصكم تسناو حتى يجيكم لاكور عاد تدخلوا عاوتاني الفلوس عاد تسناو يوصلوهم عاد يبداو لكم التريتمون نتاع يقادو لكم لاكارت. وثاني نقطه هنايا هي انهم الى وكاو مثلا لازم تريتمون الدوسي وتخرجوا حتى ما تقبلش كيردوا لكم هذا المبلغ هذا ديال 450 دولار كندي. وهادو كيكونوا هما المبالغ الاجماليه اللي غادي تكون انت مطالب انك تخلصهم الا كنتي باغي تهاجر لكندا عن طريق لونطري اكسبريس. ودابا غادي نخليكم مع واحد الملخص ديال هاد المبالغ هادي على حسب شحال من بيرسون، واش اون بيرسون ولا دو بيرسون ولا دو بيرسون افيك دي زونفون، وكل واحد غادي يشوف على حسب لو كا ديالو.